Saturne. يلا عسلامة، اسمي نادية، ال pseudo متاعي Geekeuse، جاي من كلمة geek يعني nerd، ونسكن ونخدم في فرنسا. سافرت عن طريق الخدمة، يعني visa salarié. Malheureusement مش نفس الصورة اللي تخيلتها لهنا. إذا فما كيما نقولوا la partie cachée نتاع l'iceberg اللي انا بالطبيعة ما نجمش نعرفها. Population كبيرة نتاع عرب par exemple في Marseille، des fois ما تستحقش تحكي حتى كلمة بالفرنسي. J'ai remarqué انه c'est plus compliqué انك تعمل صحاب لهنا. كي نحكي صحاب نقول صحاب صحاب. نظرتي على تونس oui بدلت الحقيقه، خاطر وليت نشوف العيوب اكثر من اللي كنت. تعلمت زاده مثلا توا كي نروح لتونس انه je profite من les plaisirs simples. اعملوا les recherches نتاعكم بالقدا، ما تمشيش هكاك تدهمك كيما نقولوا. اكثر حاجة تحلك مخك، تردك عندك mindset اخر وتكتشف برشا حاجات، تعلمك ال respect نتاع l'autre، خاطر ماكش وحدك، مانيش عايشين وحدنا احنا التوانسه. مخيبها من بعد يجي نهار وتقول يا ليتني عملتها. اعملها وافشل، c'est pas grave. ما يلزمنيش نروح هكاك، ما نحبش انا نتغرب ونروح من غير حاجه. يلزمني au moins نخرج بحاجه، يلزمني نكون حاجه، يلزمني نعمل حاجة ومن بعد نروح على روحي. وكرك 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 وين بحث عائلتك زيد. كل واحد في تونس يستكفى بروحه، تشوف كيفاش نوليو. اي سيدي، ان شاء الله تطلع فيديو تحفونه. Peace.